بهذا الفيديو رح نحكي عن قصة الحب اللي صار بين كاليستا وضحايا برمضان. برمضان؟ ايه نعم برمضان. فخلينا نبلش. مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد، وكالعادة قبل ما نبلش بهذا الفيديو اذا مانك مشترك بالقناة زود اشترك وحط like وخلينا نبلش. يا جماعة طالع مسلسل جديد على التيك توك، العالم مسمينه مسلسل دمعة كلب. ابطال هذا المسلسل هن ضحايا وكانيتا. المسلسل بيحكي عن اثنين بيحبوا بعض طبعا على ال live. المشكلة مو هون، المشكلة انه الاثنين حابين وعشقانين لحتى شبعانين على ال live، واخر شيء حبوا بعض، يعني اولاد مصلحة فيكم تقولوا، يعني اثنيناتهم بيشتغلوا نفس المصلحة. خلينا نحكي عن اكبر ممثلة في الشرق الاوسط، ضحايا. المهم ضحى هاي اكثر انسانة حبت وعشقت على اللايفات معلم من بعد اوائل طبعا، يعني هيك محتواها، يعني البنت حب وعشق. يعني اول شيء بلشت مع كندر الليبي، طلعوا بقصة حب على اساس لطيفة بريئة جميلة، يعني هيك على اساس. بعدين طلعت مع ميكس، كمان طلعوا على اساس بقصة حب لطيفة جميلة خفيفة، بس مع ميكس تزوجوا بعد حب سنة، بعدين بأشهر اتطلقوا ما بنعرف ليش. فيعني نستنتج من ضحى انه هاد محتواها من زمان، بس هلا انشهرت فيه، يعني انشهرت فيها مع ميكس. المهم بعد ما خلصت من كندر وميكس راحت حبت واحد اسباني معلم، خلص قرفت من العرب، قلبت على الاجانب. يعني بعد ما خلصت من قصة حب ميكس وطلقوا وبركت هيك وكنت طلعت هيك اوف ايش هالملل هذا، خليني اروح احب واحد. فعلا معلم راحت حبت واحد اسباني هيك فرد ضربة، فاجأت الكل ومفظعين على اللايفات. يعني راحت حبت واحد لا دين ولا ديانة ولا خجل ولا اخلاق ولا شيء معلم، وهذا الاسباني كمان شغلته نفس شغلته، يعني الاثنين اولاد مصلحة فيكم تقولوا، يعني نفس المصلحة بيشتغلوا على اللايفات. قسم بالله شيء بخجل، تخيلوا يجي واحد يسالني شو شغلتك، اقول له والله انا بحب وبعشق يعني على اللايفات هيك، بعمل قصص حب يعني هيك وبضحك على المتابعين يعني، والعالم صدقوا يعني بيعملوا تصاميم ما يعني قسم بالله ما بعرف العالم شلون مصدقة ما بعرف. المهم خلينا نشوف نبذة عن محتوى حبيبة لضحايا. والله كانيتا شغلة، أنا أعلنها الآن أنني صرت واحد من متابعين كانيتا. لا لا عم بمزح معكم طبعا، يعني إني رمضان يعني فيديوهاته كلها هيك معلم، شيء مرتب يعني. المهم هلا خلينا نشوف المسلسل اللي عاملينه ضحايا وكانيتا اللي صارعين مخنا فيه. لك انا بس بدي اعرف انه العالم شلون مصدقه، او بيطلعوا بيعملوا لك تصاميم وما بعرف ايش، يعني ما في عقل. يعني هون في عقل، هون لازم تفكر، يعني لازم هون هذا للتفكير. ما بعرف اغلبية العالم صايرة ما عاد تستعملوا هالايام. هناك مشكلة في عيني. هناك مشكلة في عيني، هل تريد أن تعرفها؟ Un problema con mis ojos, ¿quieres saberlo? Yes. Yes. Okay. المشكلة أنني لا أستطيع أن أتطلع على غيرك. Problema es que no puedo ver a nadie más. يا ربي يا صايرة مشكلة بعينك ها؟ مع ماكس كمان كان في مشكلة بعينك وما لك قادرة تشوفي غيره، ولا مع كل واحد بتحبيه بتصير مشكلة بعينك يعني، ولا شلون؟ هناك مشكلة في عيني. هات سر المصلحة معلم. الله الله متطورة الأمور معاكي، صايرة عم تغمزي وهداك بزت لك بوسات ولا كأنه في شيء، في تطور، في تطور. وين ضحى اللي أساس كانت تخجل وتتخبى؟ إيش صار يعني؟ حدا لعب لك بمخك أنت؟ هل ستتزوجني؟ أريد أن تتقبل مليل الزواج على البحر وأنت نازل على رجلك وتقول لي هل تقبلين الزواج بي؟ Quiero que me propongas matrimonio en el mar mientras te pones de pie y me dices, ¿estás de acuerdo en casarte conmigo? Yes. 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 بالطبع. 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 الله يا ضحايا، صايرة عم تسرحي بأحلامك كتير لعادي، على البحر وتنزل على اجريك وخاتم، شكلها ملت بطريقة تقدم الشاب العربي. كانيتا، me and you married, married. What? Me and you no amigo, me and you love. No, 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 Ramadan. No. Ramadan. Love, love, no، بس نضحك. Love, I love you كانيتا، كانيتا، no، mi amor كانيتا. No, no, no. Mi amor, mi amor كانيتا. Respect, respect Ramadan, please. No, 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 Ramadan, okay, it's good, but me, mi amor. Oh, good, good, good. My love. Me and you married forever. Yes? Yes. Yes, kiss me. Come. ضحايا رمضان يا ضحايا، والله هالكانيتا محترم شهر رمضان أكثر منك، شنو هذا؟ Me and you no amigo, me and you love. No, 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 Ramadan. No. Ramadan. Love, love. علي الحلال صاير يعرف رمضان أكثر منك، ليش هيك العالم صاير إيش في عندها شيء خرا هيك بتطالعه برمضان، بتخبيه طول السنة وبتطالعه بشهر رمضان، ما بعرف ليش هيك، يعني في شيء يعني بشهر رمضان إيش. يصرف دمي والأنفاس، يصرف دمي والأنفاس، عامل بطيبة وإحساس. هون كانت عم بتفرجي خصرها لكانيتا، والله في تطور ملحوظ بانحطاط أخلاق ضحى، صايرة عم تستعرض. لهون وصلنا؟ اثبتوا لي انه الانسان بيشتغل لحاله بدون وسواس الشيطان معلم. شوف هلا الشيطان مربط يعني، بس العالم لحالها عم تشتغل، عارفانها شغلها، مو على اساس انت المرأة المحجبة وما بعرف شو. بعدين وين اخوكي او اهلك يعني؟ ولا عادي كله فدا الفلوس؟ علي الحلال كان ماكس طيبك يعني على القليلة، هو تركك ماكس من هون انت فتي على الاخير. المهم لهون بكون صناعية الفيديو. انتم شو رايكم بهالقصة او هالمسلسل اللي صاير بالتيك توك؟ اكتبوا رايكم تحت بالتعليقات وبس، يلا سلام. Go.